مرحبا بكم زميلات، نعتبركم زملاء، ما نعتبركمش طلبه. نحن الاتحاد العام لطلبة تونس بمعهد الصحافة وعلوم الإخبار دعينا الطلبة أنهم يحضروا في التحرك الوطني اللي نظمته النقابة الوطنية للصحفيين التونسيين دفاعا عن حرية الصحافة ودفاعا عن مكسب الحرية اللي مانيش بالسهل باش نسلموا فيه، على خاطر مش بالسهل خذيناه. الحضور الحقيقة باش ما نبالغش ما كانش حضور كبير من الطلبة المستقلين، لكن ماهوش حضور منعدم، موجودين الحقيقة. ويمكن كي نراكموا نزيدوا نراكموا في المرات الجايين، نزيدوا نوعيوا أكثر على أهمية وجود الطلبة في مثل هذه التحركات، النجم يكون حضورهم المرة الجاية أكثر. بطاقة مهنية حق مش مزية، بطاقة مهنية حق مش مزية. هذا الاستفزاز وهذا التنكيل، سنظل صامدين وسنظل موجودين، أبى من أبى وكره من كره، والحرية.